قصيدة ريقك عسل. قلتها من قبل وأنا ما نظر لطلب كثير من المتابعين هنا، أعيدها هنا بالتيك توك. قلت يا روح روح ابن مسمر يا حسين المقل، يا روح روح ابن مسمر يا حسين المقل، صباح ينتي صباح الخير والعافية، كان الفرح فرح لا ما شفت وجهك دبل، الله لا غيبك يا شمس يا الدافية، لا بات تسوي سبايا لا تصبي عسل، نطفة من الريق حقش وإنها كافية، لا بات تسوي سبايا لا تصبي عسل، نطفة من الريق حقش وإنها كافية، أنا أشهد إنك دواء والريق طب العلل والحظي والبوس لا فيني مرض شافية، مشتاق لك شوق سالم للدماء والقتل، شوق المحشش ليا حشش وقع مافيا، شوق الصحاري ليا شافس حايب ثقل، شوق القلم لا طلع هاجس وشي قافية، مشتاق لك شوق مالك لا شرب وانخمل، شوقه الكاسة وجره جاهزة صافية، مشتاق لك شوق عاطل ما لقي شي عمل في قربته، ما لقي راحة ولا عافية، ضابح محلبط وجيبه بالدراهم عطل، والمال حق الإقامة ما قدي كافية، والله لولا الذنوب اني طرحتك خبل، واطوف حولك طواف العشق دي خافية، واقسم قسم مثل حد السيف ما بهزل، لو تعلمي كيف احبش لا تجي حافية.